أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولو أننا برستنا ركوع اور دو صورتیں سورة الأنعام مكية 20 رکوع ولو أننا پارے میں 7 رکوع سورة الأعراف مكية 24 رکوع ولو أننا پارے میں 10 رکوع ولو أننا پارے میں 4 پاؤ پہلے پاؤں میں 2-3 رکوع دوسرے پاؤں میں 4 رکوع تیسرے پاؤں میں 5 رکوع چوتھے پاؤں میں 5 رکوع ولو اننا پارے کا 8واں رکوع سورة الأعراف مکیہ پہلا رکوع تیسرے پاؤں کا پہلا رکوع بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم صاد کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولقد خلقناكم ثم يا بني آدم قد أنزلنا على قل من حرم إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفت ونادى أصحاب الأعراف رجالا إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا لقد أرسلنا نوحا إلى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى عاد أخاهم هودا وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قد جاءتكم بينة قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره أفلا تتقون قد جاءتكم بينة من ربكم هذه وإلى مدين أخاهم شعيبا فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من الله الرحمن الرحيم تلك الرسل پارا 17 رکوع تیسرے پاؤں کا پہلا رکوع بسم اللہ الرحمن الرحیم ان الذین كفروا بآيات الله
إن الذين كفروا ويقتلون بآيات الله ويقتلون النبيين إن الذين يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير حق ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس فبشرهم بعذاب أليم إن الذين كفروا لن تغني عنهم ألف لام ميم الله لا لله ما في يا أيها الذين آمنوا إذا تداين الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مثل الذين ينفقون ألم تر إلى الذين حاجوا من ديارهم ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما طيبات من يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما رزقناكم أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت أولئك الذين حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب قل إن كنتم تحبون الله وإذ قالت الملائكة يا مريم إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين قل يا أهل الكتاب لم
بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أهل الكتاب لستم على شيء قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة سواء بيننا وبينكم ألا